أهلا بيكم يا شباب وفيديو جديد معانا في قناتنا قناة فور يو من أجلك، وفيديو جديد معانا النهاردة في مجال الموسيقى، وتحديدا شرح من شروحات أورج الموبايل أورج 2024. في الشرح بتاعنا النهاردة هنقدم لكم شرح بسيط جدا عن الأورج. هنشرح لكم إزاي نقدر نركب الإسكنات بتاعة الأورج. كلنا بنشوف اللي بيعزف على أورج الموبايل بنلاقي أشكال جميلة منزلها الموبايل، أشكال المفاتيح وأشكال لواجهة الأورج نفسها. ناس كتير بعتولي يسألوني هل ممكن أغير شكل الأورج بتاعي ولا ما ينفعش، فقلت لهم لأ، ينفع. وفي الفيديو ده هشرح لكم إزاي نقدر نركب السكنات على الأورج أورج 2024. نبتدي في الشرح العملي بتاعنا النهاردة. بندخل على الجهاز، نجيب أورج الموبايل أورج 2024. ده السكن اللي معانا زي ما انتم شايفين، ده السكن العادي اللي بينزل مع الأورج اللي زرايره أبيض وأسود زي ما انتم شايفين، وألوانه باللون دوت. ازاي بقى نقدر نغير السكن؟ طبعا لازم نحمل السكنات دي لأنها بتنزل لوحدها، ما بتبقاش نازلة مع الأورج. في سكنات كتير قوي هنزلها لكم تحملوها في الفيديوهات اللي جاية إن شاء الله. هجمع لكم مجموعة كبيرة من السكنات وهحملها لكم على قناة التليجرام. الكل يدخل على قناة التليجرام بتاعتي ويشترك فيها، يتابعني عليها عشان الجديد كله والتحميلات كلها بتنزل عليها. عندنا طبعا زي ما انتم شايفين في قائمة منيو اللي جنب القرص، الزرار القرص اللي بيلف دوت اللي بنغير منه سرعة الأورج. منيو اللي فوق دي بنضغط عليها. لما بنضغط عليها بتغير شكل بنك الموسيقى زي ما انتم شايفين كده. بنلاقي قدامنا على اليمين كلمة مكتوب عليها سكن. لما بضغط على سكن بتدخلني على واجهة الجهاز أو على فايل من فايلات الجهاز عشان أجيب السكن. طبعا أنا بحمل السكن وبنزله عندي على الموبايل. ملحوظة، السكن في معظم الأوقات بيبقى ملف مضغوط، فلازم يكون عندي برنامج الضغط اللي بفك بيه الضغط أو بضغط بيه الملفات على الموبايل. برنامج وين رار أو وين زايب، البرنامج دوت هو ده اللي بضغط بيه أو بفك بيه الضغط. لو البرنامج مش عندك موجود عندي على قناة التليجرام، ادخل وحمله، وفي فيديو شرح على القناة ازاي تقدر تفك الضغط بيه أو تضغط أي شيء سواء كان معمول مقفول بباسورد أو من غير باسورد مفتوح. تقدر تفك الضغط عادي في أي حال من الأحوال. أنا طبعا نزلت ملف السيمز أو ملف السكن بتاع الأورج وفكيت الضغط من عليه. لو انت مش عارف ازاي تفك الضغط راجع الفيديوهات اللي فاتت، هتعرف ازاي تفك الضغط وهتحمل برنامج. بنضغط على سهم الرجوع اللي فوق دوت، فايل مرسوم فيه سهم، بنضغط عليه. دي فايلات الأورج نفسه، بنضغط رجوع كمان. أنا حطيت السمزات أو السكنات في داونلود. أنت حطها مكان ما أنت عاوز، مكان ما أنت هتحمل السكنات أو السمز وتفك الضغط بتاعه. هو ده الفايل اللي أنت تخش عليه عشان تجيبه و... و... وتبتدي تطبقه على الأورج اللي عندك عشان يشتغل معاك. عاوز تسهل على نفسك، اسحب الملف، اعمل له نقل وحطه في فايل من فايلات الأورج، واعرف انت حطه في الفايل اسمه ايه بالظبط عشان هو ده اللي هتخش هتلاقي عليه الملف. عاوز تحطه في داونلود عندك على الموبايل او في فايل انت هتسميه مثلا سمزات او سكنات في المكان اللي انت عاوزه، ادخل وهاته منه. ندخل على داونلود. انا مجهز الفايل زي ما انتم شايفين اهو، سمات 2024. ادي الفايل بتاعنا اهو، سم الأورج، السمز بتاع الأورج. انا طبعا بصوا انا فكيت الضغط، هو اصلا كان ملف مضغوط، لما فكيت الضغط بقى فايل اصفر زي ما انتم شايفين كده. هو في الاول كان فايل لونه رصاصي وعليه علامة برنامج الضغط اللي انا بفك بيه الضغط. لما بفك الضغط بيروح مخرج لي الملف منه، وملف الضغط ده بيختفي وبيبقى فايل اصفر عادي خالص. اقدر اخش عليه
وأطلع الملف منه وأقدر أطبق الملف منه على الأورج. الفايل زي ما انتم شايفين اهو اسمه فون ماكس سكين. هو ده الفايل اللي لما انا فكيت الضغط ظهر لي عشان خاطر اطبقه على الأورج واشغله. بنضغط عليه. بصوا حضراتكم بمجرد ما ضغطت عليه شوفوا شكل الأورج اتغير وألوان الأورج اتغيرت. هتقولي لأ الزراير الألوان بتاعتها ما اتغيرتش، هو السكن ده كده هو فيه ألوان للواجهة وللأزرار اللي فوق بس، على حسب بقى السكن اللي انت بتنزله. في ممكن تنزل سكن فيه شكل أورج الياماها، شكل أي أورج من أنواع الأورج، يغير لك أورج الموبايل، يبقى كل أورج الموبايل وكل مفاتيحه وزرايره والواجهة بتاعته شبه الأورج الحقيقي دوت. فانت ممكن تكون معجب بنوع أورج معين، جالاكسي، ياماها، أي نوع من أنواع كاسيو، أي نوع من أنواع، ممكن تدور على السكن بتاعه وتلاقيه. ولما تطبقه عندك على الأورج تلاقي الواجهة بتاعته قلبت بقت زي الأورج اللي انت بتدور عليه بالظبط. يعني تقدر تعزف على الأورج. مثلا ممكن تجيب تابلت كبير 10 بوصة وتنزل السيمز بتاع الأورج الحقيقي دوت الياماها مثلا، وتطبقه على أورج الموبايل بتاعك وهتلاقي نفسك بتعزف كأنك بتعزف على أورج حقيقي بالظبط. ده بيدي إيحاء وتعود على الأورج الحقيقي، بحيث إن أنت لما تنزل لما تشتري الأورج الحقيقي دوت تبقى متعود على شكله، على مفاتيحه، على الأماكن بتاعتها، على كل حاجة، تلاقي نفسك اتعودت عليه بسرعة وعزفت عليه بسرعة. يبقى فاضل لك بس إن أنت تتعود على تكة التاتش بتاعت الزرار عشان خاطر تعزف عزف احترافي على الأورج الحقيقي دوت. زي نظام محاكاة كده، بتحاكي الواقع عشان خاطر تتعلم عليه بسرعة. كده الشرح بتاعنا خلص. ده شرحنا تغيير السكن أو تغيير السيمز بتاع الأورج وتغيير ألوانه أو تغيير أي شيء فيه. ويا رب تكونوا استفدتوا من الشرح بتاعنا. في انتظار دعمكم لينا يا جماعة. ما تنسوش اشتركوا في القناة وفعلوا جرس الإشعارات، اكتبوا لنا تعليق واعملوا لنا لايك على الفيديو، وشاركوا الفيديو مع كل أصدقائكم عشان الكل يستفيد. وانتظروني في الفيديوهات اللي جاية إن شاء الله. هنزل لكم مجموعة من السمزات والسكنات، وهنزل لكم تحميلاتها عشان تقدروا تنزلوها بسهولة. كل حاجة بنزلها لكم على قناة التليجرام عشان خاطر محدش يقول لي الرابط واقف، الرابط مش شغال. لأ، هتحملها في أي وقت وهتلاقيها شغالة. تابع بس معايا الشرح كويس. لو في باسورد لفك الضغط اسمع الفيديو كويس عشان خاطر تطلع الباسورد من شرح الفيديو وتفك الضغط.